بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. هنتكلم النهاردة عن ربع جنيه النهضة. ربع جنيه النهضة، وده من أجمل الربع جنيه، من أجمل نسخة ربع جنيه اتعملت في تاريخ مصر صراحة. شكله أجمل شكل أنا شفته لأي عملة مصرية. ده من أجمل العملات وأجمل الأشكال اللي اتعملت في العملات المصرية. شوف شكله ده تاريخ إصداره سنة 78. اسمه ربع جنيه النهضة. ربع جنيه النهضة 25 قرش النهضة. طبعا الورقة اللي في ايديا دي حالة أنصر، يعني ما اتلمستش، يعني لسه بص كأن لسه طالع من البنك دلوقتي حالا. شوف الظهر بتاعه، عليه النسر، عليه النسر. ده الصقر قصدي، ده الصقر، عليه الصقر مش النسر، ده الصقر. شوف الربع جنيه وجمال الربع جنيه. شوف الربع جنيه وجمال الربع جنيه. أجمل عملة اتعملت في مصر. ربع جنيه كان ليه قيمته، وكان ليه شنة، وكان ليه رنة، وكان ليه قيمته في الوقت ده. سنة 78 الربع جنيه ده كان يساوي، كان يجيب 2 كيلو لحمة الربع جنيه ده. يعني سنة 72 كان يجيب 2 كيلو لحمة. ده كان يجيب 2 كيلو لحمة ويمكن أكتر كمان في وقتها. كان الجنيه ليه قيمته، وكان أي عملة لها قيمتها. ده المحافظ طبعا محمد إبراهيم. ده المحافظ محمد إبراهيم. طيب هنتكلم بقى دلوقتي على سعر الورقة دي. سعر الورقة دي يا سيدي بالحالة اللي في ايديا دي، بالحالة اللي في ايديا دي هتعمل 100 جنيه. بالحالة اللي في ايديا دي تعمل 100 جنيه. يعني حالة أنصر زي دي كده يعمل 100 جنيه. حالة أقل هيعمل 50 جنيه، 30 جنيه، على حسب حالته كل حاجة وعلى حسب الحالة بتاعتها. الربع جنيه اللي في ايديا ده أنصر هيعمل 100 جنيه. طبعا بقى لو فيه رقم مميز أو الكلام ده كله هيعدي طبعا السعر عن ال 100 جنيه. يعني ده مثلا الرقم بتاعه ده رقم عادي مش مميز. لو الرقم بتاعه مميز، يعني صفار وحايد اتنينات تلاتات، طبعا هيعمل مبلغ اكتر من كده. يعني لو رقم مميز ممكن يوصل ل 500 جنيه و 600 جنيه لو رقم مميز. لكن بالحالة اللي في ايديا دي يعمل 100 جنيه. ده كان سعر الربع جنيه النهضة. ده اسمه ربع جنيه النهضة. ده كان سعره. لو عجبك الفيديو اعمل لايك للفيديو واشترك في القناة، واستنونا في فيديوهات تانية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.